وزير شريهان وفطوطة، ونيلي كانت بهجة وسرور. جده صلاح معالي يحكي حكايات فيها سحر وضحكي، مرة مدرسة ومرة كوكب، دايما الحدوتة فيها مذهب. هنرجع للزمن الجميل، حكايات مليانة تفاصيل، ده الخير دايما يكسب ويبان، وكل شر لآخر زمان. ميس جميلة قلبها طيب، تحب الناس وتحب تقرب، لكن عدلة دايما مكارة، بتحلم بالشر والإمارة. هنرجع للزمن الجميل، حكايات مليانة تفاصيل. مكمك مقدر مدى حزن عظمتك، ويعلم أيضا حجم الصراع الداخلي لعظمتك بين حبك لمصر والمنطقة العربية وحبك لشعبك ومصلحته. ولكن علينا أن نستمع إلى صوت الحكمة والعقل. مصر والمنطقة كلها مشتعلة بالحروب والطمع والتخلف والجهل. طب ازاي هنقدر نعيش معاهم؟ لازم نفكر كمان في مصلحة شعبك يا مولاي. عندك حق يا مكمك. الحكمة بتقول المنطقة العربية ومصرونة غير مؤهلة لينا في الحقبة الزمنية دي، لكن صوت العقل والحكمة ما قالوش إن أكيد الوضع ده مش ممكن يستمر للأبد، ولا بد يجي يوم وتنتفض الشعوب. لو تحب عظمتك نشوف مصر والمنطقة في الزمن الحالي، يعني سنة 2025، حسابات أرضية. لا يا مكمك، أنا عايز أعرف كل حاجة عن تاريخ مصرونة والشعب المصروني قبل ما أقرر هنهبط فين. وفعلا مكمك استمر في تجميع المعلومات عن الحملة الفرنسية، وده بقى نابليون بونابرت، واللي بناء على تقرير القنصل الفرنسي أعد جيش بأسلحة حديثة في ذلك الوقت، واصطحب معهم مجموعة من العلماء في مختلف العلوم والفنون لدراسة أحوال مصر من جميع النواحي وكيفية استغلال مواردها. وجاب معاه مطبعتين، واحدة عربي والتانية فرنساوي، لطبع المنشورات للأهالي، واتجه بالجيش إلى مصر ونزل في الإسكندرية. وده بقى محمد قريم حاكم الإسكندرية. ومحمد قريم تزعم المقاومة لأهالي اسكندرية لمحاربة الحملة الفرنسية حتى تصل قوات المماليك من القاهرة، ولكن للأسف اعتقلته القوات الفرنسية وأعدم رميا بالرصاص في سبتمبر 1798. وبعد ما دخلوا الإسكندرية زحفوا إلى القاهرة، ودول بقى مراد بيك وإبراهيم بيك، المماليك اللي جمعوا قوتهم وجم بالقرب من شبرخيت في محافظة البحيرة في يوليو 1798. وطبعا قدام الأسلحة الحديثة للحملة وسيوف المماليك القديمة اتهزمت قوات المماليك وانسحبوا جنوبا للدفاع عن القاهرة عند إمبابة. وبرضه اتهزم المماليك للمرة التانية، وهرب مراد بيك للصعيد، وهرب إبراهيم بيك مع الوالي العثماني للشام. ودخل نابليون إلى القاهرة في يوليو 1798 بعد أن أمن العلماء والمشايخ في الجامع الأزهر على الأرواح والأموال.
هو ممكن يا ميس حاكم واحد يحكم كل القارات والدول في الكوكب؟ قصدك يعني يا نور حاكم الكوكب اللي في الحدوتة بتاعتنا؟ أولاً اوعى تنسى إنها مجرد حدوتة من وحي الخيال العلمي. وثانياً وده الأهم، ليه لأ؟ حسب ثقافة ومعتقدات كل كوكب ومستوى تقدمهم العلمي. يعني ممكن يا ميس فعلا يبقى كواكب عليها ناس وسكان زي كوكب الأرض؟ علمياً مفيش ما يمنع، ويخلق ما لا تعلمون. وممكن فعلا يكونوا أقوى مننا ويحاربونا زي أفلام حرب الكواكب؟ ممكن يكونوا سكان طيبين زي الحدوتة. عموما يا ولاد، الخيال شيء جميل، والعلم كل يوم فيه اكتشافات جديدة. يعني مش بعيد يكون فيه كائنات فضائية عايشة على كوكبنا واحنا ما نعرفش او لسه ما عرفناش. ممكن برضو يكونوا أشرار يحاربونا. دايما الخير والشر موجودين، والصراع ما بينهم موجود طول ما البشرية موجودة. طب ممكن يا ميس نكمل حدوتة مكمك والحاكم؟ أكيد، بس الكلاس اللي جاي علشان خلاص الحصة خلصت. انت كمان هتخصمني يا جدو زي بابا، ومحدش حاسس بيا بالدليل. ومين قال إني مخصمك؟ مش معنى إني مختلف معاكي في الرأي إني مخصمك. وطبعا هتقولي ان الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية والكلام القديم ده. طب ممكن حضرتك تقولي لي إيه هو الكلام الجديد علشان أعرف أكلمك؟ انتوا ليه يا جدو مش قادرين تفهموا ان جالنا غيرتلكم، واحنا حاجة وانتوا حاجة؟ ما احنا برضه كنا جيل جديد لأبهاتنا، ولا عمرنا اختلفنا معاهم، ولا عمرنا بصينا عليهم من فوق زيكم واتهمناهم بالرجعية والتخلف عننا. يا جدو احنا ما قلناش كده. مش لازم تقولوا كده صراحة، بس أفعالكم وطريقة حواركم معانا هي اللي بتقول كده. يا جدو الدرجة دي احنا كده؟ عارفة يا ليلي المشكلة فين؟ فين يا جدو؟ إنكم في وسط زحمة المناهج وتقدم وسائل التواصل وسرعة الحصول على المعلومة من النت وانفتاحكم على الثقافات الغربية وتأثيرها عليكم، عمل تباعد بينكم وبين قيمنا وأخلاقياتنا وترابطنا الأسري. ايه الكلام الكبير ده يا جدو؟ انا مش فاهمة حاجة. صدقيني يا بنتي كلنا مش فاهمين حاجة. ميس عدلات لو سمحتي امضي هنا واستلم القرار ده. قرار ايه ده يا مستر صلاح؟ ده قرار بإحالة حضرتك للتحقيق. وانا اتحول ليه للتحقيق يا مستر صلاح؟ في الواقع مش انا اللي بحولك للتحقيق، اقرا القرار كويس. ده الوزارة هي اللي حولت حضرتك للتحقيق. والوزارة تحولني ليه للتحقيق يا مستر صلاح؟ تقدر تكلمي عبد الغني بيه وكيل الوزارة قريبك وهو يقولك. طبعا هكلمه وهسأله وهعرف. شكرا يا مستر صلاح. مع السلامة يا ميس عدلات. ودلوقتي جه ميعاد الفزورة، والسؤال هو في أي عام احتلت الحملة الفرنسية بقيادة نابليون القاهرة؟ والسؤال مرة تانية، ما هو تاريخ دخول نابليون القاهرة؟ وكل سنة وانتم طيبين. يلا بينا نلعب وندور في الحواديت جوا سطور، فوازير شريهان وفطوطة ونيلي كانت بهجة وسرور. جدو صلاح مع ليلي يحكي حكايات فيها سحر وضحكي، مرة مدرسة ومرة كوكب، دايما الحدوتة فيها مذهب. هنرجع للزمن الجميل، حكاية